السلام عليكم الشيرات، مرحبا بكم في قناتكم مطبخ الهام الوهرانيه. ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو تلقاكم كاع في صحة جيدة. كي صبحتوا الشيرات؟ كي راكم دايرين؟ كي راهم وليداتكم؟ كي راكم مع الصحة؟ كي راكم عند الحمان؟ الله المستعان الشيرات. المهم جيت اليوم نطلع عليكم، كما راكم تشوفوا راني نتقهوى مع ميمتي هيالي. هذا وين دخلنا، كان عندها التعيار مسكينه، راحت عيرت، ها ال bilan دارته، هاي اللي راهي تقول لكم صباح الخير. هيا ورانا نشربوا في قهيوه. هذا وين دخلنا، بكرنا ودروك دخلنا ولا لا بكرنا الحمان الشيرات، 7:30 خرجنا، 7 خرجنا من الدار. والله للحمان حمان النار، والله غير ربي يكون في العون وصاي. الحمد لله، ça va الشيرات، راكم غاية. المهم قعدوا معنا، غادي ندير لكم اليوم جبت البوزلوف كان عندي في congélateur، ها هي غادي نديرو وصفه تاع البوزلوف. قعدوا معنا، غادي نديروه ب la sauce tomate، يجي شباب، يجي مزيان تاع، يجي ما شاء الله. هيا قعدوا معنا الشيرات. ودروك الشيرات ها هو البوزلوف تاعنا بعد اللي شوطناه ونقيناه، وانا كنت دايرته في ال congélateur، قلعته عاود كاع نطلق في الماء. هيا ودروك غادي نديره. ها هو ما صبنا ما نديرو الشيرات، والله لا بحرت كل يوم طلي ملي تنوضي وانتي ها الفطور ها العشاء، والله لا بحرت الشيرات. مع لي والله هاد الايامات الحمان ما رانيش نخرج الشيرات، والله ما راني نجم، راني كثرة غير الدار. راكم عارفين داك ال climatiseur رانا صايبينه، نحوسو غير البرود وصاي، والله ما راني نخرج الشيرات. المهم هذه هي، درنا البوزلوف تاعنا، ها هو لي سنة توم، غادي ندير سنة توم، هذا غادي نديره ب la sauce الشيرات، ب la sauce والحمص. ها هما لي سنة توم، تاوا les épices عندي فلفله حمراء، الحرور والملح وورقة تاع الرند. هذا غير باش يغلي يطيب، باش يطيب ومن بعد نكمل معاكم la recette. هيا ودروك نمرق، ماشي ندير له الماء، plutôt الماء باش يطيب. ها هي كيما هاك. هيا ونبلعوا la cocotte تاعنا ونديروها فوق النار، نخلوها طيب يطيب واحد الساعة هكا، نحلو ونشوفوه، لا يكون طايب زبدة كاع الشيرات، يكون طايب غاية كاع fondant. هيا ونولي معاكم. هيا ça y est البوزلوف تاعنا ها هو طاب، ها هو طاب، شوفوا كي طاب زبدة الشيرات، شوف ها طاب. هيا دروك صفيته كاع وخليته حتى يبرد، حتى اللي نجم هكا نتوشيه، خاطر راكم عارفين كان يغلي. ايا ودروك هاني نديزوسي فيه، نقلعه من العظم كيما هادو الكرعين، حاشاكم هاكا الكرعين، ها en deux، ها الكرعين en deux، وهادو تاني نقلع كاع كيما هكا، نقلع من العظم ونقسمهم des morceaux هاكا، des morceaux الشيرات كيما هكا، كيما هكا طروفه هكا كيما هذا اللسان نقية، نقلع كاع القشرة الفوقانيه كما تشوفوا كيما هكا. على بالي كاع تعرفوا، بصح شو ولا نورو للمبتدئات، كاين اللي ما تعرفش كاين نورو معليش. هذا اللسان نقلعوا له هذا القشرة الفوقانيه، هكا هيا، وتاني نقطعوه des morceaux هكا، ها هذا هو كيما هكا. هيا نكمل كاع هادو ونقلعو العظم، ça y est العظم نقلعوه à part كاع، شوف كاع هكا دو كاع نقد باه نديزوسيه كيما هكا. شوفوا الشيرات هكا كاع نديزوسيه، نقلع اللحم على جهة هنا، نقطعه des morceaux. ايوا والعظم ça y est نقلعوه على جهة، نقيسوه ومن بعد. نوجد الدرسه، دوك نولي معاكم نكملها كاع هذا، نكملها ن désosser ونولي معاكم الشيرات. هيا ها هو البوزلوف تاعنا بعد اللي كاع désossé ناه، قلعنا كاع العظم وخلينا غير اللحم تاع البوزلوف. هيا دروك وجدت الثوم، دروك نوجدو la sauce تاعنا. الدرسه نبداو بالدرسه. هاي لي الثوم، نقيت الثوم، ها هو غادي نطحنه. ها هو الثوم تاعنا، صوري، ها هو الثوم تاعنا، ها هو بعد اللي طحناه. ها هو الثوم بعد اللي طحناه. ولا تبغوا ديروه في المهراز ولا الحاجة اللي تساعدكم الشيرات اللي تساعدكم. ها هو الثوم تاعنا، درنا كمية مليحة تاع الثوم، اضراس تاع الثوم. هاي وعندنا les épices، نديرو الملح، فلفله حمراء، فلفله حمراء هكا نديرو زوج ولا ثلاثة مغارف هكا، هادو غير صغار. شوفوا الشيرات، c'est des cuillères à épices غير صغار تاع les épices، ماشي مغرف تاع قهوة. الحرور، مغرف تاع حرور، والكمون اللي راه عندي ها هو درته قد مغرف صغيرة درته، الله غالبا مبلعين ما كنت شريت. المهم وشوية فلفله حمراء، شوية هذه حارة غير شوية، اللي عندها الصغار ما ديرش هذه. هذوك ندير الزيت ونقلي. درنا فوق النار ونديرو شوية تاع الزيت، ما نكثروش غير شوية. على بالكم الشيرات بلي البوزلوف جيلاتين طبيعي مليح مليح للالم المفاصل وللعظم وكاع مليح. هاي كيما هكا. ودروك نزيد شوية تاع الطوماطيس تاع القوطه اللي كانت عندي، حرحرتها في شوية ما، ها هي. ريحتها شابه، ريحتها شابه، شتي ريحه شنقول لكم الشيرات راهي تفحفح. ايا ودروك نزيدو ها هو الشيرات الثاني الحمص. الحمص ها هو طيبته، راه ها طايب زبدة، نزيده طايب كاع نيشان، طيب complet. وضربك شوفوا هذا هذه سمحوا لي الشيرات. وضربك شوفوا هذه المرقه، هذه اللي طاب فيها البوزلوف، هذا الماء تاع البوزلوف. هاي لي هذا نقلعو منه، نقلعو منه deux louches ولا trois louches، نزيدوه la sauce تاعنا. هيا كيما هكا. ودروك نديرو les morceaux تاعنا تاع البوزلوف. ها الشيرات شوفوا، ايوا غير كيما هكا. قاعدة شوف دقيقة وغير كيما هكا خواتاتي هكا، باش نقعدو نخلطو فيه حتى لي الى اخر كاع يتخلط كاع les morceaux كاع يتفتوا لنا غير كيما هاك. اي ونخلوه يقعد يتجمر واحد 10 minutes كاع maximum. اي ومن بعد نشوفوا الطبق تاعنا، le plat تاعنا واجد على طبق التقديم. دوك نغطيه ونخليه يتجمر واحد 10 minutes. شوفوا la sauce تاعه كي جات كيما هكا. هيا ها هو البوزلوف تاعنا الشيرات وجد. سمحوا لي الشيرات، شهيتكم في الجنه. جاي شهي، الريحة راهي تفحفح، ما تامنوش عقلكم. هاليكو الشيرات مليح غير للتغماس. شوفوا كي جا شباب، الحمص يدوب وهو تاني جاي يدوب الشيرات، البنه ما نقول لكمش، ما شاء الله الشيرات. المهم ان شاء الله الوصفة تاع اليوم راهي عجبتكم. ما تبخلونيش الشيرات، الاشتراك، ال like، commentaire شباب كيفكم. نتلاقاو مع فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه، bye bye الشيرات.